كالعادة خليني أقول شكرا للصديق العزيز مختار على دعوته لي، بالرغم أنه برشا مرات أتمكن من الحضور ومشاركتكم العرس الجميل رغم صغري، ولكن مليء بالدفء والمحبة. شكرا مختار أنك دائما تخليني نشوف أصدقائي. لمن لا يعرفني، ابتسام الخميري. بما أنه في شهر التراث وعندي بعض الخربشات في الشعر الشعبي الحديث كما يقال بين الطفرين، وأيضا لأنه نحن في آخر ماي سنحتفل بعيد الأم، فخلطة بين الأم بين التراث، إذا سأقدم لكم المرأة التونسية، كيف نكون نايا تونسية. كيف نكون نايا تونسية؟ ما نكون كان طيبة مزيانة، ما نقبل ولا هانة. كيف نكون نايا تونسية؟ ما نكون كان طيبة مزيانة، ما نقبل ولا هانة. كلامي شهد يقطر وبسمتي حرف مسطر، لا نخاف لا نتوتر. كيف نكون نايا تونسية؟ ما تكدنيش ثنية، لا جامدة لا هامدة، نكون صامدة مثل الجبال رواسي مرفوع راسي، مثل الجبال رواسي مرفوع راسي، والعزيمة قوية في فخر في حرية. كي نكون نايا تونسية نحمل مع الرجال كل أثقال، وما نعرف المحال. عشق الوطن حب الوطن حلال، في سبيلها محال. نخشى وحوش البحر والبرية، نخشى وحوش البحر والبرية. كيف نكون نال امرأة تونسية؟ كيف نكون هذه العادة؟ كيف نكون هذه العادة؟ متحررة في أفكاري، متلحفة بشعاري، في حزام في سفساري، نخبي مواجعي، نخبي مواجعي، مواجع غربتي، ونكتم حزين أسراري، ونكتم حزين أسراري، ونعزف حزينة وطاري، وترقص حروفي وخطوتي تتمادى، ترقص حروفي وخطوتي تتمادى، ونهزم الليل سوادة بالعشق. آه يا سادة، العشق مش حرام، العشق مش حرام. حب الوطن غرام، حب البشر أحلام، حب الشجر أنغام موسيقية، حب الشجر أنغام رومانسية. أنا الشاعرة الخميرية، غرامي غرامي كنقول ونقول ونقول إن أنا بنت فحول، أنا بنت فحول، أنا في الوطن موصول، أنا عندي الهوى مقبول. وانت تقول وتقول، وانت تقول وتقول، هذيك بنت الوصول منها الدواء مجعول، هذيك نايا هي والشرح فيا يطول. كيف نكون نايا ذاتي؟ كيف نكون نايا ذاتي في السرد في حكاياتي، بين حوايجي مخبية آهاتي، لا نبين لحظة ضعفي ولا تشوفهم دمعاتي. كان الصلاة على النبي وتبسيمتي وضحكاتي ظل بعض من صفاتي. هذه هي كيف نكون نايا التونسية. تراني نضوي مثيل الشمعة بين الضحكة والدمعة، المحبة كل حد كيف الجمعة. يا سلام. أنا فرحتي حكايات أهلي وناسي، أنا فرحتي حكايات أهلي وناسي، وصوتي العالي يصوره إحساسي. صوتك عالي.